راكم خاوتي؟ انا هي اللي راهم كاع يبارطاجيو في الفيديو تاعي. هضر عليا Double Kanon، les pages اللي طالعين كاع راهم يبارطاجيو في الفيديو تاعي. ماذا بيا الرسالة تاعي تلحق لرئيس الجمهورية عبد المجيد تبون. كيما على بالكم بلي قلت لكم انا راني خدامه قيسي قيس روحي، قلت لكم حلمي نشري طوموبيل parce que الخدمة ديالي نسحق فيها طوموبيل، نديبلاسي بزاف، هاي نروح منا لبابا حسن، هاي نروح منا نشري القماش، هاي جيبي هادي، هاي نروح نطلع l'atelier، هاي le service de livraison، بزاف ديال الحاجات في راسي، بزاف صوالح. alors نسحق طوموبيل. كيما قلت لكم لي ما قدرتش نشري طوموبيل، حلمي راهو حلم كبير بالنسبة لي نشري طوموبيل. يا خاوتي كيما راكم على بالكم كاع، ماشي غير انا في الجزائر، بزاف بنات ما قدروش يشرو طوموبيلات، وبزاف رجال، ماشي غير البنات، انا نحكي en général، كاين رجال ثاني ما قدروش يشرو طوموبيلات. زعما حنا بنات رانا شوية. ماذا بيا الرسالة تلحق لرئيس الجمهورية عبد المجيد تبون. يا عمي تبون، الرحمة على والديك والله يرضى عليك، هبط الا تقدر تهبط لنا السوق تاع الطوموبيل، راهو غالي بزاف. على بالي بلي يقدر لها الرئيس تاعنا كيما دارها لنا في الكباش، هبط لنا الكباش، شوفوا شحال شراوهم الناس زواوله، حنا رانا زواوله. ماذا بينا وكان يدير فينا الشعب تاعو، عبالك بلي راح مساكن هادو زواوله كاع اللي ما عندهمش يبغاو يشرو طوموبيلات كاع راح يفرحوا. عبالكم واش معناتها يحقق لنا الحلم؟ انا راني متمنيه طوموبيل، راني نشوفها نرقد بيها، النوم فيها، نوض النوم فيها. يا ربي ال message هدايا يلحق لرئيس الجمهورية عمي تبون. يا رحمه على والديكم خاوتي، بارطاجيو لي هذا الفيديو le maximum، le maximum تاع le maximum، لازم يلحق ال message تاعي للرئيس ديالنا، وشكرا.